الو، شلونك صوفي؟ وين انت؟ والله انا بالبيت. اقول لك اكو فاتحة بالركن مال بيت ابو سميرة، خوش ذابحين طليان. احكي صدق؟ اي والله. هسه جايك، لحد جايك. يلا ماشي، انتظرك. يلا راح اطلع لك انا بالباب. اقول لك الميت الله يرحمه كان خوش انسان ومؤدب. شلون عرفت؟ صاحبي وعز من اخوي، علاقتنا فشيانية. شوف هاي العالم كلها جاية تشادر متروس، حتى اني كنت اصلي وراه بالجامع، الف رحمة على روحه وين ما انام. اقول لك ترى هذا جيراننا كان وبالسجن مات، كان يبوك دراجات وطيور وطبل السجن، بسرعة سويته امام جامع وصاحبك. اقول لك احنا جايين نضرب العشاء ونطلع، هالكذب ليش تكذب؟ ليش تخليني بعد ما اخابرك على اي شيء؟ خلينا الزخاء ونروح ننعظم ونرجع. اقول لك شو، لا زنوسيت لا بغلاوة لا موز لا برتقال، ماكو شي عجب، لازم ما بايك دراجات هواي. تكمل اكل ورانا عرس في 7، العشاء كله صوان ام العراوي، عرس مال واحد ابن شيخ ما اعرف شنو، لك عشاء الا بشده. كمل على السريع خلينا نروح. تدري هذا العريس صاحبي من ايام الابتدائي اعرفه، حقا ما اعرفه. اهو بدي يكذب، شلون السالفة؟